تخيل انت مثلا واحد مكان هالاند، انا عملت كل حاجه في الكوره بتتعمل وما بتتعملش. انا كسرت ارقام ما بتتكسرش في الدوري الانجليزي، يعني حط تحت الدوري الانجليزي دي 1000 خط. وفي الاخر ايه اللي يحصل؟ يجي ميسي بكاس عالم وب 36 جون ويجي ياخد منك البالون دور. السلام عليكم ورحمه الله، معاكم زيكا. واكيد ميسي اللي هياخدها، يعني لو مش ميسي مين اللي هياخدها؟ يعني واحد مثلا معاه ثلاثيه تاريخيه، معاه تشامبيونز ليج، معاه دوري انجليزي، معاه كاس انجلترا، معاه سوبر اوروبي مثلا، يعني هو اللي هياخد دوت وميسي مش هياخدها؟ ده انت بتحلم. يعني هي اصلا جايزه تسويقيه عن ان هي جايزه كرويه. هتقول لي ايه الكلام الكبير اللي انت بتقوله ده؟ اقول لك اسمع بس. بالون دور يعني بتفكر ازاي؟ هقول لك انا ازاي. ما ينفعش حد من الاثنين دول يبقى موجود ومرشح ليها وما ياخدهاش. اللي هم مين؟ اللي هو كريستيانو وميسي. دول لازم يبقوا موجودين، فلازم حد منهم ياخدها. هتقول لي لا انت بتقول اي كلام، انت راجل معاك كاس عالم يا باشا، المفروض دي ياخدها. كاس عالم مين اللي ياخد بيها البالون دور؟ طب ما اقول لك على حاجه، انت عندك امبابي واخد كاس عالم، هل اخدها؟ لا. عمر ما كاس عالم يقف قدام دوري ابطال، دوري انجليزي، سوبر اوروبي، هداف اوروبا، الجولدن بوت. عمر ما كاس عالم قدام كل الكلام دوت وكاس العالم يكسب، ولكن انما هي جايزه تسويقيه. دي اول حاجه. تاني حاجه، الدليل اللي انا بقول لك عليه ده، في 2018 مين اللي كان كسبان كاس العالم؟ كيليان امبابي. كيليان امبابي عمل معجزات مع منتخب فرنسا، هو كان السبب اللي فرنسا تاخد بيه كاس العالم وما اخدهاش. اللي اخدها مودريتش، اللي اخدها. عشان ليه؟ عشان ما كانش فيه لا كريستيانو ولا ميسي. فبصراحه دي حاجه انفير وحاجه محبطه جدا. ليه؟ تخيلوا انت مثلا واحد مكان هالاند، انا عملت كل حاجه في الكوره بتتعمل وما بتتعملش. انا كسرت ارقام ما بتتكسرش في الدوري الانجليزي، يعني حط تحت الدوري الانجليزي دي 1000 خط. وفي الاخر ايه اللي يحصل؟ يجي ميسي بكاس عالم وب 36 جون ويجي ياخد منك البالون دور. مش عقلانيه، ولكن المعزه دوت بيحصد حصاد سنين قوي هو لعبها في كره القدم، ودلوقتي بياخد الحصاد ده. حاجه كانت متوقعه جدا ان ميسي هو اللي هياخدها، وخلاص رسميا وانا بقولها من دلوقتي ان عصر ميسي وكريستيانو انتهى. ده خلاص بقى في السعوديه، ودوت خلاص بقى في انتر ميامي في امريكا. مفضلش غير اتنين على الساحه اللي هم بينافسوا بعض. انت عندك مين؟ عندك امبابي وعندك هالاند، وممكن كمان يحنكش معاهم مين؟ جود بلينجهام بقى على حتى فينيسيوس، يعني اللي هو ايه، اللي بيكملوا الصوره. وبس. واخيرا ولا اخيرا كان معاكم زيكا. لو انت لسه مش بتتابعني، تابعني، مش هتخسر، هتكسب كتير قوي. لو انت مش عندي على الفيسبوك اعمل لي فولو، لو انت مش عندي على اليوتيوب اعمل لي سبسكرايب، واعمل دلوقتي لايك وكومنت وشير، وقول لي ايه رايك في اللي بيحصل دوت وايه اللي حصل دوت.